معايا في قناتكم قناة سارة نور. قناة سارة نور قناة تعليمية بامتياز، وكما شفتوا معايا بدينا السلسله ديالنا ديال اجي تعلم اللغه الفرنسيه بكل بساطه من الصفر. في الحصص الماضيه تعرفنا على مجموعه ديال لي صون في اللغه الفرنسيه وطريقه الكيفيه ديالهم وطريقه لا برونونسياسيون، يعني كيفاش نطقوهم في الفرنسيه. هذا النهار هذا ان شاء الله غنحاولوا نكملوا في هاد لي صون هادو باش ان شاء الله نديروا حوايج اخرى اللي هي جديده بحال لا غرامير لا كونجوغيزون ولورتوغراف والليكسيك. اذا هاد الحصه هادي غنشوف معكم لو صون 1. لو صون 1 قبل ما غنشوف لو صون 1 غنحاول نذكركم لو صون اون. لو صون اون واللي كنا شفنا فيه ان ام او ان او ام و او ان و او ام. هذا لو صون اون هذا راه كنا شفناه وراه كاين الحصه ديالو في واحد الفيديو غادي تلقاوه ان شاء الله في صندوق الوصف. دابا غادي نشوف معكم هذا النهار لو صون 1. لو صون 1 اذا لو صون 1 عنده حتى هو مجموعه ديال الطرق باش كيتكتب، غادي نشوفوه ان شاء الله ونحاولوا نديروه مع دي كونسون وابري نشوفوه في ديمو. اذا لو صون 1 لو صون 1 كيتكتب اي ان اي ام ا اي ان او اي ان و او ان و او ام. اذا هذا لو صون 1. لو صون 1 كما كنشوفوه هو في مجموعه ديال الطرق كيتكتب بها. حاولوا انكم تنطقوا معاه 1 1. اذا 1 1 1 1 1 1. داكوغ. دابا غنشوفوه نحاولوا نربطوه مع دي كونسون وابري نشوفوه في ديمو. شوفوا باغ اكزومبل ال و اي 1 لان لان ار اي ام غان غان 20 20 تان مع لا لتر تي تان تان. هادي 1 هو كنقولوا 1 يعني واحد 1 ولا كتكون هو ان ارتيكل ديتيرمينون انديفيني. وعندنا او ام باغ اكزومبل بان بان. مثلا عاوتاني سان بان و اكسيتيرا. يعني في اي شديت اي كونسون وحطيت معاها اي ان ولا اي ام ولا ا اي ان ولا او اي ان ولا او ان ولا او ام هنايا غادي ننطقها 1. مثلا لان غان 20 تان. هادي 1 بان سان بان اكسيتيرا. يعني غادي نبقى هكذا اي كونسون حطيت معاه فانا غادي غير نلاقيهم مع بعضياتهم. دابا نشوفوا ديمو. اذا الكلمات حاولنا نكتبوا كلمات اللي داخل فيهم لو صون 1 ونحاولوا نقراهم مع بعضياتنا. اذا افون سا عندي عاوتاني اي ان و اي ام حتى هما لو صون 1. لو صون 1 اذا نبدا لو لابان لو لابان. ها هو لو صون 1 هنايا لو لابان. هنايا لا مان لا مان لا مان. la peinture la peinture la peinture. هنايا ها هو لو صون 1 بان la peinture. هنا un copain un copain un copain. هنايا le train le train
train. Le timbre. Le timbre. شوفوا هنا. Le chemin. Le chemin. La faim. La faim. Le plein. Le plein. Chacun. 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 إذا هادو ديمو اللي حاولنا ندخلو فيهم هاد لو سون اون هاد لو سون ان هذا حاولنا ندخلو فيهم هاد لو سون ان هذا. دابا غادي نحاولوا نشوفوا دي فراز، نشوفوا واحد دو فراز. اذا لي فراز اللي معنا ها هما كتبتهم، نحاولوا نقراوهم اونصومبل. lundi j'ai vu un poulain sur le chemin du moulin. نعاود. lundi j'ai vu un poulain sur le chemin du moulin. نشوفوا la deuxième phrase. Le gamin tend la main pour prendre le pain. نعاودوها. Le gamin tend, هذا le son on, tend la main pour prendre le pain. نشوفوا la dernière phrase. نشوفوا الاخرى دابا. Le peintre dans le son 1, peintre peint la porte. بعد هنا هاد التي هادي برونونس ما غنقراش هاد التي هادي. بان هاد التي ما كتقراش. لا porte du jardin. هاودو. Le peintre peint la porte du jardin. إذا هذا لو سون 1. لو سون 1 غنشوفوا واحد ان اوتر سون ولا غنشوفوا واحد ان اوتر سون. إذا هذا لو سون ي معانا، لو سون ي ولكن بطريقه مختلفه. عندي هنا ي ي يان ي يون. نعاود. ي ي يان يون. إذا عندي ان كايي. إذا شوفوا معايا هنايا ملي كنلقى اي ار في الاخر كنقول ي. ان كايي. هنا ان vieux. Un vieux. Un curieux. Un escalier. Un portier. Vie. Son
Cendrillon. Cendrillon. Un chien. Un chien. Un bien. Un bien. Un lieu. Un lieu. Dans le son lieu. Un lieu. Une coquille. Une coquille. Mille. Mille. مية. آخر مو معانا papillon. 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 إذا كنشوف كما شفتوا دابا هذا لو صون ي لو صون ي ولا ي بأنواع مختلفة ي يا ي ويون. وهنا شفناه في ديمو باش نحاولوا أننا نقراوه في وسط ديمو، يعني ملي كنلقى هاد لو صون هذا مع ولا في وسط واحد الكلمه كنعرف نقراه. غنشوفوا دي فراز نحاولوا نقراوهم اونصومبل. دابا لو سون ي درناه في ديمو في وسط دي فراز ونحاولوا نقراو لي فراز، وهاد لي فراز راه فيهم كاع لي سون اللي كنا ديجا شفنا. ان جولي papillon. papillon هادي راه لا لتر بي. باردون حيت الفيتر راه تخاداولي الكتابه ما واضحاش مزيان. papillon se pose sur une coquille. coquille. نعاود. un joli papillon se pose sur une coquille. نشوفوا la deuxième phrase. Cendrillon. Cendrillon a perdu son soulier dans l'escalier. l'escalier. نعاود. Cendrillon. Cendrillon a perdu son soulier dans l'escalier. l'escalier. اذا كما شفتوا هاد الحصه هذه تعرفنا على لو سون ي و لو سون ان. اذا نشوفكم ان شاء الله في الحصه المقبله. ما تنساوش الى عجبكم الفيديو جيم وبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم اللي باغيين يتعلموا اللغه الفرنسيه من البدايه ديالها. وما تنساوش الاشتراك في القناه ديالي وتفعيل الجرس باش يوصلكم اي فيديو كنحطو في هذه السلسله هذه اولا في الدروس ديال المستوى السادس. ونشوفكم ان شاء الله في الحصه المقبله. ودائما كنقول فالفرنسي دائما سهله مع ساره.